بون نورمالمون راه عندي 3 كيلو تاع مطلوع، 12 كيلو تاع زيت زيتون، 5 ريسان تاع بوزلوف. نورمالمون مانيش مديباسي 30 كيلو. نشوفو كومام. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الزلف اللون إخواني أخواتي، موضوع اليوم كان عليه طلب كبير جدا في الصفحة اللي هو الارني ديسكال. ما معنى ارني ديسكال؟ ارني هي خروج مادة من مكانها الطبيعي بشكل جزئي أو كلي، وديسكال أو ديسك وهو الصحن الموجود بين فقرتين في العمود الفقري تاعنا. باش نفهموا المشكل من الاساس الا قلنا نديرو شويه لاناتومي هيومان. في العمود الفقري تاع الانسان عندنا 7 سيرفيكال، عندنا 12 توغاسيك، عندنا 5 لومبير، عندنا 5 ساكري اللي جايين مسودين، وعندنا من 1 الى 4 كوكسيجين. والمشكل الكبير اللي نلقاوه في الفقرات هو يكون في غالب الاحيان ما بين الفقرة الرابعة والخامسة اللي يعيطوا لهم L4 L5. L4 L5 عندها دي دوغري دي ليبرتي أو درجات التحرر في الحركة. في لا فليكسيون فونترال عندك 40 درجة، في ليكستونسيون لومبير عندك 30 درجة، انكلينيزون لاتيرال عندك 20 درجة، وفي لا روتاسيون عندك 8 درجات. المشكل يكون كي ديباسي هاد لي دوغري دو ليبرتي. كي نجيو نشوفو واش كاين في هاد لو ديسك انترفيرتيبرال. عندك في لو ديسك انترفيرتيبرال لومبير 50% يمثله هاد الحاجه السطحيه اللي تشوف فيها بالاحمر اللي عيطوا لها لانولوس، والحاجه اللي راها لداخل تشوف فيها هكا اللي فيها الماء تمثل 50% من الديسك انترفيرتيبرال يعيطوا لها لو نيوكليوس. عجيب. اللي كتر اللي هو نسبة المئوية لهذا النيوكليوس والانولوس تتبدل على حسب الفقرات. يعني في لو ديسك انترفيرتيبرال سيرفيكال 25% يمثله النيوكليوس، و75% يمثله الانولوس. سبحان الله. غادي تقول لي اش دخلني في النيوكليوس والانولوس؟ راه عندي الام في الظهر. غادي نعطيك حالتين. الحاله الاولى اللي نعيطوا لها بروتروجون ديسكال، يعني يكون ضغط كبير على الصحن ولكن ما يخرجش من المكان الطبيعي تاعه. في هذه الحاله تكون الام مركزه، يعني دي دولور لوكاليزي، ولكن ما تهوتش للنهايات العصبيه لتحت في الارجل. نعيطوا لها في الجورغو ميديكال لومباغو او لومبالجي. الحاله الثانيه نقولوا باللي تزوجت جديد وعيط لك نسيبك، قال لك راني باغي نبني. انت شنو تروح دير؟ تجيب السيرفيتمون تاعك فيلا، تبدا ترفد شكاير تاع سيما فيهم 50 كيلو. باش يصراو؟ الصحن يكون عليه ضغط كبير، يخرج من المكان الطبيعي تاعه، يتوشي هاد لو بليكسوس ساكرال اللي هي نهايات عصبيه، ولكن ما يحبش هنا. الالم تكون طبعا في الظهر ولكن تهود في كاع الجهه السفليه لانه توشت لو نير سياتيك. حاجه واحده اخرى تاني نقدروا نشوفوها، سكو تكون اون انسونسيبيليتي في لابو، يعني كاين مناطق في الرجل تاعك في الخلف ولا في لي مولي توشيهم بصح ما تحش بيهم غايه. سي سكون ابل اون سياتالجي. مور الارني ديسكال تجي واحد المرحله يعيطوا لها ايغو او دولوروز، تكون فيه الالم كبيره. انت شدير تبع الطبيب شي يقول لك، تدي دي كالمون باش تريح ما بين 4 الى 5 اسابيع روبو توتال. من بعد تروح عند الكيني يدير لك ماساج في الظهر، ويدير لك تاني هذا الجهاز اللي عيطوا له الكتروثيرابي. تجي المرحله الثانيه وهي بريفونسيون اي ريدوكاسيون، يعني اعاده التاهيل. فيها مجموعه من التمارين نخليكم تشوفوا وتسمعوا كيفاه نديروهم بطريقه جيده. بوستور اونتالجيك او الوضعيات المريحه. هاد لي موفمون يخلوك ما تحش بالالم ولا تنقص الالم تاع الظهر تاعك، وتاني تنقص الضغط على لي ديسك انترفيرتيبرو. تقدر دير هاد لي زيكزارسيس او ميم طون راك تخرف التليفون تاعك ولا راك تقرا في كتاب، مي سي ان كونسيي فريمون تبدا بهم في بدايه الحصه تاعك.
stretching ou étirement de la chaîne postérieure. Les étirements يمكنوكم تيتيريو les ischio-jambiers, les fessiers ou la partie sacro-lombaire باش ينقصوا الضغط على les disques intervertébraux. هنا تاني تيتيري le grand pectoral و تاني les grands dorsaux. فهاد l'exercice يجب أن تكونتراكتيو les abdominaux تاعكم parce que sinon ما تحسوش بالétirement تاع le psoas iliaque. هاد le muscle qui est très important إن شاء الله نديرو عليه vidéo spéciale. Exercice de mobilité ou exercice de contrôle moteur كيما هاد لو موفمون اللي يعيطوا له لو شا يمكنك في التحكم في حركة تاع لو باسان تاعك وينقص الضغط على لي ديسك intervertébraux et la partie sacro-lombaire. Renforcement des muscles spinaux هي تمارين لتقوية عضلات الظهر الباطنية. كي يكونوا عندك عضلات الظهر الباطنية تاعك قويين ويقاوموا كاع لي شوك اكسترن تكون une protection على لا colonne vertébrale تاعك و لي ديسك intervertébraux. خاوتي بلا ما نوصيكم نقولكم خليو لايك وبارطاج على الصفحة ونقولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.